الشجاع لا يخاف التحدي والقتال سر أبطال النزال. هيا الفوز لا يأتي من الأحلام وإلا سوف يكون مصيره بين الذكريات. أيها الأمل شاركني الطريق وانتظر يا نصر فإني آت. في العمل القوة وفي التعاون للانتصار أحلامنا رسم الخيال. مستقبلنا يبدأ الآن بين الأرض والسماء مثل سفينة الفضاء انطلق شعاعك نحو المستحيل. هيا سر نحو الأهداف فالشجاع